تخرجت بنتنا يا ناس، سوق التهاني لها أجزالي، رغد لها عز ما ينقاس، متخرجة وعزها عالي، انتي رغد ترفعين الراس، وشهادتك أكبر مثالي، وشهادتك أكبر مثالي. تخرجت بنتنا يا ناس، سوق التهاني لها أجزالي، رغد لها عز ما ينقاس، متخرجة وعزها عالي، انتي رغد ترفعين الراس، وشهادتك أكبر مثالي، وشهادتك أكبر مثالي. مبروك لك ما لها مقياس، يوم التخرج لنا غالي، بالجد وإصرار على الباس، والعزم وإخلاص الأفعال، وعبد المحسن أبوك أساس، لعزك ومنها العلا تنالي، لعزك ومنها العلا تنالي. يا فرحة أمك ويا نبراس، أيامها وفخرها العالي، منيرها اللي أصيلة ساس، من حقها فيك تختالي، واخوانك الطيب والنوماس، والشان والقدر متعالي، والشان والقدر متعالي، وخواتك أغلى من الألماس، أوصافهن تشرح البالي، وربعك منام بلا الأجناس، طيب وفخر خير الأبطالي، رغد عسل آخر الأنفاس، درب التقدم لك الفالي، درب التقدم لك الفالي. تخرجت بنتنا يا ناس، سوق التهاني لها أجزالي، رغد لها عز ما ينقاس، متخرجة وعزها عالي، انتي رغد ترفعين الراس، وشهادتك أكبر مثالي، وشهادتك أكبر مثالي. مبروك لك ما لها مقياس، يوم التخرج لنا غالي، بالجد وإصرار على الباس، والعزم وإخلاص الأفعال، وعبد المحسن أبوك أساس، لعزك ومنها العلا تنالي، لعزك ومنها العلا تنالي. يا فرحة أمك ويا نبراس، أيامها وفخرها العالي، منيرها اللي أصيلة ساس، من حقها فيك تختالي، واخوانك الطيب والنوماس، والشان والقدر متعالي، والشان والقدر متعالي، وخواتك أغلى من الألماس، أوصافهن تشرح البالي، وربعك منام بلا الأجناس، طيب وفخر خير الأبطالي، رغد عسل آخر الأنفاس، درب التقدم.